سلام سلام كوراتن فتواتنا channel بيتسب دق عبيت واي همين يوم لي دحنا لهم أنا سلامي إجابير مسكن نسخاتهم لما سلامكم تكونوا ونتمنوا لو ما عندي حجركم لمسأخو كم تتريوا لهم بتعمدس لولو بوتايو الزبوت زي عاب كتم عاد قدام خوينو عبد مريم عمسنا 104 كاري زوركم الحواتي ناتكم حتى تقبله لو ما عندي بمولة عدا مريم خاريج حيزركم مسئل لهم كم تتريوا لهم مالتي رأيوا بزي جزء إني 104 كاري أسرار حسب تعمي يدسل لنا زي فيديوز كم متجر الشرايوه كأوله واقع داقا انتا يمثل بتعمي يركشوا زبوت هذه كالقرمكم بتعمي مالتي كواويو بتعمي دسلوا ليو جين خاصي حامزو كواوي اسلي هون تواقوس بتعمي ركش ونفت أبعد بدمس بتعمي يروحوا يسني أبوتها تأيو ناي سلام دي يقول بيني خويننا قدم كلول channel حدث تصفونكم كمتو كل جزيلو لكم حواتي سلل تتوعوني عايزة كل حفتي بقى سرح النوركم صحات حواتي سلل تصحف لي متوعهم أي فلين نوركو ياو لزو جزازي حدث تصفونكم لا سبسكرايب لي جوركم سبسكرايب جورو منم أي تخفلاي حواتي كل جزيل سلنا يبوتا سلل لك مهناتو تناتي حاوريتا ولا كان اشتن دنقوي تولكم صحات حواتي لمتى أخت دنقول لخي ليلهم قد أيقنا كلين فلت قليلهم بزحت حواتي تصحفوا لهمنا أنا لدونغوين مقنعات زبوتا نصر سلالي وخوان يلدونغوين له مناتو ندحر نصر بوتا حيزة بقى دم عالت المتاي سلسة جزيلة لك منم يولي نايفرق ساعات يازا سرح زيا سلازي تو بوتوسي كم سأوكل لهم حدا جزية تحاوريتا لدس يبلني تايلخ كوقع تايلخ كناجر تايلخ حاوريتا كويت وانا نجر مناتو نصر يا يخوان الخاين ندحر نصر لهونس لتتخطاتله وانا نجر لو بقى توانا نجر مالتو لو علي ون لسرح لك عبي صبغ نجر تسرح كله يسرح العبي اللي من صبغ نجر اللي سرح كلس منو كعب ون يخلي كم تسترينا لهم صبغ نجر ناس سرحنا ونس انا رأي او على تحضر لنا داركا بوز حامتات يوتيوب لخافوتو من 10 تشحفاس اي مال اخركم تطرين لهم زرو زروجين حواتي تأيك بالدليم لم تأخذ دونقول لخي لم تأخذ حمزيسي يا حواتي أي تشوكولا على نتصر بوتا كم تسلل له خويا بزح سبلو بزيني بكيحة بزيني بجرجن بس بزيني أنت كاو بقى فيديو لي أخا كاولا نتصر لتدلل اللي فوق أو بوتا منسي هم يجرخ أخا كتمت بزيني بوغرنيو بعد قراتنيو بزي بخالي نجرنيو تبهل 104 كارسي همين حق جمع خن حق النجار يتخلي يتو كنت حبريت البهلين خمسة عينة بريك تمسك طوين خام قولت حبريت على نصر خون الخلو حواتي ترديهمني هم وصل الخون أي اللون ولا خنا كم تتري ولهم عب كتما عد بدهم صلح تبوتك مسأكم ينا تبوتال شو وقت مالتو عب كتما عد بدهم 104 كاري عبد مريم بتعمي يركشنيو بتلي حواتي عزح الساعات حق لمن نجار أونست بوتادو يحشس ولا جزا مسرح البهن أو أنتن طيقتها مالتيو أنا تأي مريضة كفتو بتعمي برت خويرنيو بتعم مالتيو أهم عصو مع رح مشتميت شح شديش تميت شح قالت ود حس ساعات مالتيو حمدنا قدم كي مسلكن حواتي أتنجزال تسحق جزال تسرحو عامنا قدم كي مسلكم ما عصقل النجار مالتيو لزحت نايبر ما عصسس كبربعت ميت شحيات ود الله بتعمي برت خويرنيو كامت أن حلفه مالتيو حزي تايني عم مارسيت بوتا بتعمي يروحوا يسنيو مع 4 مليون شوت نورا مقالة اسكاو خلت نطبي شومنت اسكاو خلت نطبي تشعن تقول ولو ترديهم له كاوله لا اسكاو 10 مليونات لشوت نورا اسكاو شديش اسكاو حمش تقول ولو زي سي بتعمي يروحوا يسو بقى بتعم مالتينا جزا مسرح حزي من بتعمري لي واص من حامل خمسيات يواصكا حامل خا قرقرك تجزئ يواصكا حامل غير خاتون دونك تجزئ يواصكا حامل غير خا معصو ناي معصو حزركم مصيه كنت حسابكم كتويهم مالتو تناي برت بتعمي كمتن حرف خاويرنا حواتي اندحر جزا خزي نسرتنا الخن علامات توصح حالي خن خوينان فزي بليز جزا يقريهم مخنياتو بتعمي وا اندي لخبرت اندي لخطمكا تناي دحرمو تناي برت خالي نجر لتالي تطقف ناي بر معصص مع 4-500 شحل تودسي ما اسخت شكلو كويتوانا نجر ما اسخ نا برت خزي لامبا منامل كوردي بحال ليوت كل نجر سلتودي النبره تخالكلو سلنبره عدنا كم تلفلط عناي سراي خوينا كز كل نجر ناي بازلين منامل كمصيو توهايلنيو نشتون ترخسنا اي فلطي بوتادي خبر ولا سللس يكوسخ زرو بحر خوينا نرينا سو تايك بالدليا
عب تقمّطي زلكن قرشي كاب سؤالك نبلي تأكبت هندينو توعلو بلي تأكب معصو توعلو بحواتي بوتاهم جزءنا لفت حبريتا كوبلوكم يا عبد مريم بتعم يركش رأيوه مالتيو تابوتانا رأيوه صنحو بزين يو انحو بدأ بجركريكم يا مهناتو حركم منهم نصر يخوني منامن سلتو نيلينا رأيوه زين يو ولا ميتر عكاري زين يو ميتر عكاري بزيان تابوتا رأيوه بزي مالتيو زا حشوانا انتن تصصر فسيساتنيا عايا تابوتا زرو زابوتا زيا اوزو بوتا زي مالتو اسكاب حاد نطق سلسته علكم ماي موراتيو كل ነገር ተማለዩ ካውለ ለካርታ አለውዩ كل ነገር ተማለ ስለልሆነ ላው ቀጥታ ላው ስምኩም ልትሐላለፍዩ ሕጋውዩ حاد نطق سلسته እስካብ حاد نطق ክልተ ናይ መጨረሻ ዋጋ የሚለው ነው እዚ ድርድር ልባሃል የለይ ድርድር ልባሃል የለይ ከከም ቦቱ እዩ حاد نطق سلسته እስካብ حاد نطق ክልተ ዙ ቦታ እዚ አለኩም አብዙ ቦታ እዚ ሆነ ፍትል ሓለፈ ቦታ አይለኩም ለሆና መጻፍኩም ይሃላይ ያው አዳ ማርያም በጣም ይደስልል የኡነት ትነብሮል በጣም ይደስልል ይቅርዶ አው ኸይድ ኻሲ ብዙ ቪዲዮ ኳሲ ትሪውለሁም ጣምዩ ማለት ሁሉ ነገር ሰፈር ገሉስ ደስ ይል ብለካ አቀማምጡ ምናምን ቦታ ሲፍለጥዩ ይፍለጥዩ ወላ ኸይድ ኻዳኻትሪዮ ወላ አው ዝሆን ኻብ ቪዲዮ ሲፍለጥዩ ቦታ እና ታየክ ብለልየ እስካብ ሓደ ነጥብ ክልተ ለሐስኽን حواتي እንድሕር ዳሃሊኽን ኮይንኽን ኣብ ሓንቲ ገዛ ከም መውዓል ኣብ ሓንቲ ገዛ ሲስ ካብ 4 እስካብ 5 ለሓንቲ ገዛ እናተወደት ነበረት ሕዚ ግን እስካብ 1.2 እስካብ 1.3 ሲ ናምታይ ለሓንቲ ገዛ ቆያ ዋ ለኽልተ ገዛ ማዕረ 7-8 ናወደ ነይሩስ ለሓንቲ ገዛ እስካብ 1 ገለ ቅርሽ ለለኩም حواتي ኣብ ቦታኹም ውዕል ይልብል ኣነ ኣብ ቦታኹም ውዓል ልመስል ኣይርከብ ኣብ ዝሐ ሰዓት ማለት እዩ ቦታ በጣም ይረኺስንዮ በካርታ ለሎ ሕጋው ሲ ረይዎሞ እዚህ ወዳ ማርያም ሲ ሐሚድ ረይዎ ስትረይዎ እስከዋው ይደስይብሊ ረይዎ በጣም ይደስልብል ዋሉ ዝጸርጋ ዚ በጣም ይደስልብል ረይዎሞ ኣብዝ ቦታ ዚ ሲ እስካብ 1.2 እስካብ 1.3 ናይ መጨረሻ ዋጋ ሲ ደስይብሊ ወሲ 1.2 ደህልየካይ ብትኽክል ማለት ይና ቃዓም ዘለኩም ይልብልኩም በይ ቃዓም ዘይብልኽን حواتي ወይ ቃዓም ዘይብልኩማ በቃ ቃዓምና ርኢና ሱቅ ደይና ኔና ስኻትም ለሱቅ ትብሉ ቃዓም ዘሎ ሰብ ይልብልኹ ኣነ ካብ 1.2 ቃዓም ዘለኩም حواتي ያው ክትገዝኡ ትኽእሉ ኢኹም ኣብዚ ቦታ እዚ ብልበለፀ ኩሉ ግዜ የለኩም ከዓ ቁጥር ስልክ ስለልሓድገልኩም ደውልኩም ለ ብደንብ ገይርኩም ከተዳጉ ትኽእሉ ኢኹም እና ብጣዕሚ ይደስል ኣብዚ ቦታ እዚ ማለት እዩ ኣብዚ ቦታ እዚ 1.3 ሕጋው 140 ካሪ ኩሉ ነገሩ ተማለ እዩ ቀጥታ ለባዓል خلاص ክትሐልፍ ትኽእል ኢኻ ስለዚህ ብቻ ከየምልጥርኩም ኣብዚ ቦታ እዚ ኣብዚ መንደር እዚ ማለት እዩና በጣም ይረኺስንዮ ቦታታት ያው ለሀገርና ለሃሙል ሰላም ይግበረና ሃምዙ ሁሉ ነገር ናይ ቦታ ነገር ረኺስንዮ ሲት ሁሉ ነገር አስፈዛ ለረኺሱ ያው ህዝብና ለሰላም ለሐድረሉ በለይ ጥምየት በለይ ጻመ ሁሉ ነገር በቃ ሰላም ይግበረና حواتي ሰላም ተሃልዩ ሁሉ ነገር ልመለልኻ ሰላም ተሃልዩኻ ሕጉስ ናብራ ተነብርሞ ሰላም ናይ መልሰልና ላፍትና ይቀደምና ትግራይ ዓድና ላፍትና ይቀደም ንእስ ወለዶ ሰሪሑ ወልዕል ዓዱ ሰላም ይፍጠረና እናወልኩ ኣብዚ አክፍለኩም የደቃ ዓበይቲ ወይ ተተመችይኩም ላይክ ሼር ናጎርኩም ላይ ሓፍትኩም ተታውዑኒ ባይ ባይ ሰናይ